اتخاذ السترة سنة، أن يضع الإنسان أمامه شيئا يحجزه عن الناس، أو يصلي خلف حائط أو عمود أو نحو ذلك. لكن إن لم يتيسر ذلك فالإنسان له إلى موضع سجوده فقط، وأما ما بعد موضع السجود فيمكن لغيره أن يمر عن طريقه، وإنما الذي للإنسان وله الحق في أن يمنع من أراد أن يمر ما بين موضع قدميه إلى موضع سجوده. أما ما بعد موضع السجود فلا يملك أن يرد أحدا، ويجوز أيضا المرور بعد موضع سجود المصلي. يعني لو كنت مثلا تصلي فأراد أحد أن يمر، هنا لا بأس أن يمر، لكن ليس بين يديك، وإنما ما بعد موضع السجود.